Bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Bon, c'est Camilla Melissa ou les délices de Camilla Melissa. اليوم حنبارطاجي معكم une recette تاع اللي هي مطلوع الطاجين اللي راكم تسقسيوني عليه جوسكا ماتنون. راكم تبعتوا لي في البريفي في لي كومونتير كيفاش راكي تخدميه فيه، كيفاش راكي ديري فيه باش يجيك هكذا. حندير هاد لا فيديو وتشوفوا لي ميزور اكزاكت اللي راني ندير بهم ونقيس لكم باش تشوفوا اكزاكتومون شحال يجينا من الماء لا تيكستور تاعو وقتاش تحبسوه في العجين ايتو. فوالا ان شاء الله تنجحوا فيه كيما يخرج لكم كيما المطلوع ديالي. نبداو بسم الله. نسحقوا كل وحده تقيس على حساب الكاس ديالها. انايا عندي هاد الكاس اللي نقيس به. فوالا نولوا للسميد. السميد اللي عندها ما عندهاش بون مع الازمه تاع السميد اللي رانا فيه بون دوك، يعني انا الحمد لله ماشي كيما اليامات الاولين مي بون. اللي عندها سميد موين لا موين سمول دير 4 كي بون. انا ما نخدم ب4 كيسان، 4 كيسان تاع السميد رطب ولا لو موين. الى لو موين ديروا 3 كيسان سميد موين متوسط وزيدوا كاس فرينه. واذا عندكم سميد ولا سميد رطب ديروا 4 كيسان كيما انايا، راه غير 4 كيسان سميد رطب بهدايا. فوالا كيما انا دوك حندير بالسميد رطب حندير 4 كيسان، ولا لو موين ديروا 3 كيسان زائد كاس فرينه. فوالا نبداو بسم الله. هدايا والف نقيس به، كل وحده تقيس بون باش نعرف شحال من مطلوعه تجيني، فهمتوني؟ 2 3 4. قسنا 4 كيسان تاع السميد رطب. فوالا دوكا نولو للحيتو. لا لوفير بولونجير نسحقو 1 كويير سوب، مغرف كبيره. زيدولو نص مغرف كبيره ماشي معمره كيما راكم تشوفوا تاع السكر. خلطوهم هكذا باليد هكذا. راكم كيما السميد رطب تاع دوكا ما يسحقش يا العجين، والله ما يسحق العجين. تمتم شمخيه روحي خدمي شغلك عبدي يولي 5 مينوت برك عجنيه 5 مينوت سي بون. ولا لو موين كي ديروا له هاد ليطاب تشمخوه تخلوه ديروه دون ان ساشي دو كونجيلاسيون، تخلوه يريح بيان سور باش هذيك الحروشيه ترطب. تخلوه تخدموا شغلكم ايتو تعاودوا ليه تولوا ليه تعجنوه 10 مينوت كازم باك نوري لكم تشوفوا لا تيكستور تاعو وقتاش تحبسوا العجين تاع المطلوع. فوالا باسكو كاين اللي راهم يسقسيوني كثرتهم يسقسيوني كيفاش وقتاش نحبس العجين. نزيدو الملح راكم تشوفوا هانديك فيه والو المطلع. ندير نهار ان شاء الله ندير لكم تاع لو فوق تاني هايل يجي خفيف هانديك هكذا. دوك نولو للماء. شوفوا السميد بون انا كنت نخدم بموله، كان عندي موله رطب كان يرفد لي قيس كاس 2 كيسان نو كاس ونص فوق كاس هدايا، ونزيد لو دوزيام فير فوق النص في موله رطبه. مي هدايا تاع البركه راه يرفد لي 2 كيسان، ولا لو موين يرفد لكم 2 كيسان ونص، باسكو لو موين يجي حاجه يزيد يشرب الماء اكثر من الرطب.
فوالا. دوكا كيفاش نديرو الكاس الاولاني ما تخافوش، هاوليك فرغوه كامل. الكاس الدوزيام يعني اللي خافت الكاس الدوزيام بون انايا موالفه، مي الكاس الدوزيام اللي ماشي موالفه الكاس الدوزيام فرغ نص ولا اكثر من نص. بون على باب لي يجيني زوج كيسان مي هكذا باش تشوفوا. هاوليك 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 كما راكم تشوفوا يعني مازال ما كملتش الكاس الدوزيام. هاني يجيني زوج كيسان انا حنكملو. هاوليك انا حنكملو باسكو على بالي كيجيني زوج كيسان. باش طموه هكذا بالدبزه باش يدخل كامل السميد هذا كامل، ولا الماء يدخل في السميد. هكذا هاوليك زوج كيسان. انا درت زوج كيسان بين ما عمرتهمش مليحه. انا زوج كيسان معمرين مليح، ندير فتاته برك عجل هذا لو في القاع هكذا. انا جاوني لي ميزور 4 كيسان سميد بزوج كيسان ما معمرين. مي راني نهضر لكم على السميد الرطبه اللي حدير بموله دير كاس ونص وتشوف. وإذا البركه ولا اون اوتر مارك دير كاس ونص توجور ما تخافش وتخلط. ولا لو موين ما تخافوش. هاولي كيفاش يجي، شوف كيفاش يجي، شتو هاوليك كيفاش يجي طري. هذه هي لا تيكستور تاعو كي نشمخوه بيان سور. هاوليك كيما راكم تشوفوا قلت لكم اللي عندها شغل اللي عندها راهي مشغوله يتو تشمخو دير له ساشي كيما درت له دوكا نغطيه بساشي ونخليه يريح. نعاود نولي ليه 5 مينوت ندلكو سي بون وتخلوه يخمر بيان سور دو فوا. السر ديالو سي لازم يتخمر زوج مرات. ولا واذا ما عندكش الاخر دلكيه دوكا خليه يخمر المره الاولى ديريه دون اون بواط دو كونجيلاسيون غطيه بالغطا تاعو دو بريفيرونس يخمر لك المره الاولى. لا دوزيام فوا تقرصه كي نقرصوهم لا دوزيام فوا ما نخلوهمش يخمروا بزاف، نخلوهم يا ربي 5 10 مينوت ماكسيموم ونطيبوهم في الطاجين تاعنا. فوالا. واللي ما عندهاش الاخر بالبيتران تاع تمتم كيما هذا رطب يا ربي 5 مينوت تمتم. وكي كي نعجنو دوكا تشوفوا لا تيكستور تاعو وين تحبسوا في هاي ليك. شوفوا كيفاش تجي هاي لا تيكستور ولا بالعربيه كيفاش يقولوا القوام. فوالا هاوليك شتي كيفاش يجي هنا خلاص ويجي هكذا شويه تلصق في يديكم. هذه هي لاستيوس، هذا هو السر تاع المطلوع لازم يجيكم هكذا بور لو ريوسير. يجيكم هايل يجيكم خفيف لازم يجي هكذا. هاوليك شوف شفتوا ها كيما رطب قلت لكم والله ما يعيي كامل 5 مينوت تعجنوه تدلكوه تمتم 5 مينوت سي بون. مي لازم يلصق هكذا في يديكم شويه باش يجيكم خفيف لداخل. هذا هو السر ديالو فهمتوني. دوكا نغطيه بساشي دو كونجيلاسيون نخليه يخمر كيما قلت لكم لازم 2 فوا. هذه المره الاولى دوك نغطيه بالساشي يخمر. هاوليك بعد ما خمر لنا كما راكم تشوفوا شوفوا هكذا يلصق في يديكم. تقدروا تشمخوا يديكم بشويه ما باش نقرصوهم. بون بيان سور ديروا ان طورشون ديروا له السميد طرشوه بالسميد. هاوليك شوفوا كيفاش يجي الله يبارك كيفاش يجي خفيف خفيف خفيف
شوفوا شفتوا لازم نشمخو شويه يدينا. نشمخ يدي دقيقه برك. نديرو ديال بول بيان سور. انا ما نكذبش عليكم، نحب نخدمو فخي. يوجد لي راهي 7 يطيب لي، يوجد مع سوا مع المغرب 5 مينوت و 10 مينوت من قبل المغرب، من قبل ما يأذن. هاهم شفتوا كيفاش هاهم لي يبيو. شوف قلت لكم مرطب مليح يساعد. هكذا نديرو هكذا لهنا، حطوها هنا سميت هكذا. من بعد نبداو ندوروها بلا عقل. هاي نديرو هادي هاك هكذا هكذا. وقلت لكم حطيت لكم في لو جروب وحطيت لكم في البروفيل ديالي استيس لي تخاف ما تعرفش ترفد المطلوع يلصق لها ايتو كيما هكذا دوك طريه بزاف تخاف تهرب لكم. ديروا في البابي كويسون، ديروا بابي كويسون، رفدوها بالبابي كويسون وديروها طيب. كي تشوفوا هكذا تلصق ثاني ديروا، سينو هكذا ثاني بالسميت هكذا هكذا. هاهي قلت لكم طيبوها في البابي بالبابي كويسون فوق الطاجين. تبعوا الخطوات اللي عطيت لكم، ميتو فيها يجيكم كيما المطلوع ديالي سوا. معليش يلصق شويه في يديكم، ديروا يديكم شويه الماء ولا بالسميد هكذا هكا. والله غير هذا هو السر. قلت لكم لازم تخلوه يخمر المره الاولى اي لا دوزيام. وريت لكم لا تيكستور تاعو كيفاش وقتاش تحبسوا العجين. انا عطيت لكم كامل لي زاستيس تاع المطلوع باش ينجح. هايداك في هكذا. انا بربع كيسان هادوك اللي عندي اللي قصت به. هاهمليك شحال ممكن يخرجوا لي الخبزه، 3 4 5. هاوليك نديروا لها سميد ونقرصوها كما سهله هذه راكم تشوفوا. لا كذا ما نحبش نخشنها بزاف باسكو تزيد تخمر في الطاجين. ما تخلوهاش تخمر بزاف، خلوها تريح 5 مينوت. وكي تقلصوهم هكذا ديروهم شويه ماشي رقاق ماشي خشان. دوك نوريكم. هاي دوك نجي شفتو هايدا فوالا. ندير معكم هذه هكذا. تشوفوا يتلصق ديروا لها شويه سميد. هامليك بعد ما قلصتهم كامل راكم تشوفوا دوك نغطيهم يريحوا 5 10 مينوت با بليس. هامليك بعد ما قلصتهم نيتو كملت كاع دوك راح نغطيهم ونخليهم 5 10 مينوت
يريحوا من بعد نديروهم يطيبوا فوق الطاجين. هاي اللي كنت بدوها معاكم وحده اللي تخاف دير كيما قلت لها، دير لو بابي كويسون. انا نفضها من الاخر. هاي لك بعد ما رفدتها نفضتها، راني درتها في الطاجين نطيب فيها في الطابونه. وكما قلت لكم اللي تخاف ترفدها دير وسمو، دير لو بابي كويسون، تقرصهم فوق لو بابي كويسون وطيبهم هكذاك، تجبدهم ديرهم فوق الطاجين ما يصغالو والو، فهمتوني؟ يعني هذه اللي تخاف ما تقدرش ترفد المطلوع سورتو هكذا طري. هاوليك المطلوع ديالنا بعد ما كملناه طيبناه كامل. هاوليك المطلوع ديالنا بعد ما كملناه طاب كامل. هاوليك شوفوه مليح، هاوليك شوفوه، هاوليك كما راكم تسمعوا في الاذان طاح سواسوا مع الاذان. تحبوا سخون، تحبوا ناكلوه هكذاك سخون. هاوليك شفتوه فارغ. نحي لكم هذه نقسمها لكم تشوفوها. شوفوا لداخل، شوفوا لداخل فارغه. شوفوا كيفاش فارغه لداخل، شوف كيفاش فارغه لداخل. هاوليك المطلوع ديالنا ان شاء الله تنجحوا فيه. سيوه ديروا كيما وريت لكم، كيما فهمتكم. هذا تاع السميد ماشي تاع الفارينه. ان شاء الله تنجحوا فيه. يا لا بروشين غوسيت ان شاء الله. بصحه فطوركم.